بسم الله. السلام عليكم، مرحبا بكم. مدينة جديده. عندي لك اليوم عزيزي المشاهد هاد البرطمه هذه في الطابق الثاني في السكن الاقتصادي، مشمشه ما شاء الله من الصباح حتى العشيه. كندخلوا مع المدخل كنلقاو la salle à manger، الدار مصلوحه كما كتشوف، فيها جوج الغرف، cuisine، salle de bain، وعندك صالون. بغات تباع عزيزتي المشاهدة بالفراش ديالها كما كتشوفي، bien ensoleillée. عندنا la salle de bain الجهة اليمنى، عندنا ال chambre الاولى باغا تباع كاملة بهادشي اللي فيها، ال chambre بال placard، الشمس ما شاء الله بشكل كافي. عندنا الغرفة الثانية هي هذه حتى هي بالبلاكار. وعندنا الكوزينة بهادشي اللي فيها. عندك البالكون ديال النشير. بالنسبة للقيمة المالية ديال هذه الشقة هذه الطابق الثاني بالسكن الاقتصادي بحي المطار بمدينة الجديده، مرحبا بكم في هذه المدينة الساحلية الجميلة، هو 32.5 قابله شيئا ما للتفاوض. بغيتوا الشقة بلا فراش 30 مليون اخر ثمن. تواصلوا معنا الان على الرقم 0653 07 04 90. الى اللقاء والسلام عليكم.